لما بصير الموبايل أغلى عند الطفل من حضن أبوه، هون لازم ننتبه ونراجع حالنا. طفل عم بيعاتب أبوه على الموبايل، بس يمكن الأب كان عم بيحاول يرجع ابنه للحياة الحقيقية. كلمات الطفل صغيرة، لكنها تكشف قديه صار الموبايل مسيطر على قلوب الأطفال. لازم ننتبه يا جماعة، وخلونا نشوف الفيديو مع بعض. شو دخلك فيني؟ شو دخلك فيني؟ شو دخلك فيني انت؟ شو عم حكي؟ لك اخذت مني الموبايل. كم ساعة لعبت فيه؟ هيك. حاج. بس نتوفي. ولا نص نتوفي، والله إذا بتبكي للصبح ما عاد أعطيك، لا تعذب حالك وتبكي على الفاضي. Please. لا please ولا ما في. Please please. لا لا ما عاد في، خلص حاج. Please. بيوجعوك عيونك بابا، لعبت فيه كثير اليوم، يلا أحد. لا تلمس لا تلحمس، ما عاد يمشي حالك، خلص مشي الحال. شكرا يا قلبي يا عيوني يا قلبي. خلص. ايوه هيك بدي اياك. بس يصير تعطيني اياها. لا. ما رح تعطيني اياها بس يصير؟